مدرسة جامع الفاتح من أهم فعلا العناوين اللي ممكن الإنسان باسطنبول حتى بتركيا كلها ممكن يروح لها ليتعلم اللغة العربية والقرآن الكريم بشكل صحيح وجيد. لهيك في عنا تقرير عن هالمدرسة الفريدة، خلينا نشوف التقرير بعدها رح نستقبل ضيفنا. أسست جمعية إحياء وحماية الآثار التاريخية لمنطقة الفاتح في عام 1965 على يد المرحوم نقيب أردوان، وفي عام 1979 وبالتعاون مع وقف منطقة الفاتح لخدمة العلم والفضيلة أقيمت دورات لتحفيظ القرآن وخدمة الطلاب المقيمين في السكن الطالبي حتى يومنا هذا. وكانت الجمعية قبل هذا قد قامت بعمليات ترميم لأكثر من 71 مدرسة وجامعا في مناطق عدة في اسطنبول. وفي يومنا الحاضر توجد 4 مدارس لتحفيظ القرآن في اسطنبول وواحدة في أفيون تدرس 400 طالب تقريبا. يدرس 200 طالب متخرج من المرحلة الابتدائية في دورات داخلية لتعليم القرآن في مبنى يقع بجانب جامع الفاتح. أساتذة من ذوي الخبرة يعلمون الطلاب حفظ القرآن والفقه وعلم الحديث والسيرة ومكارم الأخلاق والعلوم الإسلامية. يتم تعليم الطلاب مناهجهم الدراسية من قبل أساتذة مختصين في المسجد، وخاصة في المرحلة الثانوية، حيث يقومون بتطبيق تلك الدروس عمليا، وأحيانا يقيمون الصلاة بشكل جماعي، وأحيانا أخرى يرفعون الآذان كنوعا من التدريب للطلاب. Rahmet vadilerinden boşanır ab-ı hayat en müstesna doğuşa hamiledir kainat yıllardır boz bulanık. تقوم الجمعية ولا تزال بخدمات جمة ومجانية في مجال التعليم وغيره، وخاصة للأيتام والفقراء عبر إمكانياتها وتبرعات المحسنين لتلك الجمعية. مشاهدينا، مثل ما شفنا التقرير وشفنا يمكن قديه العطاء المتواصل من مدرسة الفاتح، معنا ضيفنا رجب أستاكين. أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا، مرحبا. رح تحكينا باللغة العربية. نعم، سوف نتكلم نعم. باللغة العربية وبالفصحى كمان إن شاء الله. إن شاء الله. رجب بي، ممكن هل لك أن تحدثنا عن ماضي هذه المدرسة وحاضرها لكي نتعرف عن قرب من لسان حضرتك؟ إن شاء الله. نعم، أولا نشكركم ونشكر من يشتغل في قناة التركية العربية، وأيضا نشكر على من يشاهدنا أمام تلفازهم من بيوتهم ومن أماكن أخرى. طبعا مدرستنا مدرسة قديمة. نعم. قد بنيت هذه المدرسة مع مسجد سلطان فاتح في عهد سلطان محمد الفاتح. إذا يعود تاريخ المدرسة أيضا يعني تاريخ إلى تاريخ الجامع، يعني 560 سنة تقريبا. ما شاء الله. نعم. كانت طبعا اسطنبول مقر خلافة للدولة العثمانية، ولذلك كانت في اسطنبول مدارس الدينية كثيرة قد أغلقت فيما بعد وآلت إلى الخراب، فمنها مدرستنا الكبيرة من مدارس سلطان محمد الفاتح خلصت الحمد لله من الإهمال سنة 1980
الحمد لله. وجعلت مدرسة لتحفيظ القرآن الكريم وعونا لطلاب مدرسة أئمة والخطباء، وعلما بأنها تابعة لرئاسة الشؤون الدينية. عظيم. نعم. عظيم. يعني مدرسة الفاتح لها تاريخ جدا كبير بيعود يمكن لأكثر من 500 سنة. نعم. عم تفهم العامية أو نعم. بدك أحكي فصحى؟ يريد أن يفضل الفصحى. نعم. أنا سألته. يعني تاريخ المدرسة الذي يعود إلى أكثر من 500 عام، لديها باع طويل في العطاء وخصوصا في تحفيظ القرآن وتجويده والعلم الحديث وعلم المكارم. هل هي مدرسة عادية تربوية؟ هل تعطي دروسا إلى جانب تعليم القرآن؟ طبعا، ونحن نعطيهم من جانب القرآن العقيدة والعبادة والسيرة النبوية والأخلاق الحميدية. مواد تعليمية عادية يعني يقصد هل هناك دروس جغرافيا، تاريخ، مادة الجغرافيا والتاريخ والرياضيات لكي يحصلوا على شهادة الثانوية طبعا. جيد. جيد. مش ليس يعني فقط في 4 سنوات الطلاب يحصلون على شهادة الحفظ، ومع هذا يحصلون على شهادة الثانوية للأئمة والخطباء أو ثانوية عادية. عظيم. كل المواد تدرس في اللغة العربية؟ نعم، كل المواد يدرس لغة عربية. عظيم. هذا خبر جيد جدا، خصوصا لا ليس المواد مثلا التاريخية والجغرافية ليس تدرس باللغة التركية عادة. نعم. نعم. إلى جانب تدريس اللغة العربية وقراءة القرآن الكريم وتجويده، هناك دروس للثانويات العامة. نعم. لكن تدرس باللغة التركية. نعم. نعم. هل لك أن تحدثنا قليلا عن كادر التدريس؟ نعم. وعن عدد المدرسين، خصوصا أخص هنا سؤالي في مجال تدريس اللغة العربية. أريد أن أعلم ما هي كفاءاتهم لنتعرف قليلا. طبعا مدرستنا تابعة لرئاسة الشؤون الدينية. المواد المقررة من قبل الشؤون الدينية. نعم. ما هي؟ مثلا العقيدة والعبادة والسيرة النبوية والأخلاق. ومع هذا الطلاب يحفظون القرآن الكريم. مثلا أولا يبدأون من القرآن الكريم قراءة أجزاء قراءة وحفظا وتجويدا. ومع هذا يتعلمون أيضا العلوم الشرعية. نعم. الذي حكيت قبل قليل يعني. نعم. نعم. طيب رجب بيه، هذه المدرسة تضم فقط الفتيان أم بإمكان الفتيات الانضمام إلى هذه المدرسة؟ نعم، يعني المدرسة تقبل المتخرجون من مدرسة المتوسطة. نعم. العامية. وبعدين يعني يسجل. أقصد هل هي مدرسة مختلطة فتيات وفتيان أم فقط لا، فتيان؟ هذه المدرسة فتيان فقط. للفتيات مدرسة أخرى أمامنا يعني. مدرسة الفاتح لتحفيظ القرآن الكريم للبنات يعني. للبنات. نعم. رجب بي، نحن في افتتاحية البرنامج ذكرنا أن هذا التعليم هو تعليم مجاني. فعلا هذا خبر مهم جدا. نعم. من أجل طالبي العلم بشكل عام، جدا من أجل الشعب. هل لك أن تعطينا معلومات عن المؤسسات التي تدعم هذه المؤسسة التعليمية، هذه المدرسة التاريخية؟ نعم. ممكن نتعرف أكثر من لسان حضرتك؟ إن شاء الله. نعم، طبعا مدرستنا مدرسة قسم الداخلي. نعم. نقدم للطلاب 3 وجبات في اليوم. وأيضا وقفنا اسمه وقف الفاتح لخدمة العلم والفضيلة. جيد. هذا الوقف مؤسسه الشيخ المرحوم الأستاذ حسين آي. توفي رحمه الله سنة 1976. نعم. أسست هذه الوقف
وتكاليف الطلاب على هذا الوقف. طبعا المحسنون المتبرعون من الأغنياء يشجعون هذا الوقف جيد. لاحتياجات الطلاب. جيد جدا. كم عدد طلابكم؟ والآن عدد طلابنا يختلف على حسب السنوات، فيما بين 200 و 300 طالب. نعم. يزداد ويقل يعني أحيانا. نعم. والتدريس هناك يعني يبدأ من القرآن الكريم قراءة وحفظا. نعم. وأيضا يعني مع هذا يتعلمون الطلاب أركان الإسلام والإيمان والأخلاق الحميدة. نعم. رجب بيه، بماذا تتميز مدرسة الفاتح عن باقي المدارس التي تعطي دروسا في حفظ القرآن وتجويده والعلوم الإسلامية؟ يعني بماذا تتميز هذه المدرسة، مدرسة الفاتح؟ طبعا هذه المدرسة مدرسة قديمة لها تاريخها. أيضا أوكي، بس يعني أقصد في المناهج، هل هناك منهج خاص؟ هل هناك يعني هيك طريق يفصله خاص عن المدارس الأخرى؟ هذه المدرسة يعني مدرسهم كلهم يعني متخرج من هذه المدرسة من جهة القرآن الكريم حفظا وتعليما وتجويدا، وفهم الطلاب كلهم يعني واحد ليس مختلف. عشان أستاذنا شيخ أستاذ الكاظم هو إمام مسجد السلطان فاتح. هل هذا جيد؟ متقاعد. نعم، هو دائما يدرسهم نفس الشيء، يعني جيد. من تصحيح الحروف ومن تجويد ومن قراءة القرآن. نعم. هذا يعني يميزنا من المدارس الأخرى يعني. نعم، ما شاء الله. رجب بي، أنت تتكلم اللغة العربية بطلاقة. الحمد لله. بالتالي هل أنت متخرج من هذه المدرسة أو أتممت سيرتك التعليمية في بلد عربية؟ لا، أنا تخرجت من هذه المدرسة وتعلمت هذه اللغة في هناك، واستمرت مدة شهرين إلى مدرسة السعودية الثقافية في اسطنبول يعني. في اسطنبول. جيد. منذ زمان يعني. بالتالي تعلمت اللغة العربية في تركيا بشكل نعم. كامل. نعم. عظيم. ذهبت فقط شهر ونصف إلى الأردن. نعم. وهناك مارست يعني. نعم. رجب بيه، يعني من تميز من هذه المدرسة؟ هل لديكم أسماء لامعة طبعا يعني معروفة بالمجتمع؟ شيء طبعا هنا يعني من المتخرجين الآن لنا متخرجون أو من قدامى مدرسة الفاتح. نعم، لنا من المتخرجين الموظفون في الدوائر الرسمية، مفتيين ومدرسين والأساتذة في الجامعات المختلفة. جيد، ما شاء الله. أنا لا أريد أن أذكر هناك أسماءهم يعني. أسماء كثيرة أكيد. نعم. رجب بي، ممكن قليلا أن تخبرنا من أجل من يشاهدنا هنا من اسطنبول. نعم. ويود أن يتلقى دورات قراءة القرآن ما عدا الطلاب الرسميين كما أوضحت حضرتك. هل هناك مجال لاتخاذ دورات قرآن كريم من خارج المدرسة؟ نعم يعني مثلا سيدات منزل أو سيدات عاملات إلى آخره. هل يستطيعون التقاء الدورات التعليمية للقرآن الكريم؟ طبعا. وفي هذه السنة خاصة قرروا قرارا جديدا ليتعلم الناس القرآن الكريم بالسهولة. مثلا الشخص يشتغل في المستشفى أو في مكان آخر، بعد العمل عند خروجه من العمل يذهب إلى المركز وهناك يتعلم القرآن الكريم مدة ساعتين. جيد. هل هو مجانا؟ شؤون الدينية الآن هو يعني يرتب المدارس هكذا للعاملين في وظائف، في الوظائف الشتى. عظيم. هل هذه الدورات مجانية أيضا؟ طبعا مجانيا أيضا، وخاصة هذه الدورات
مقابلة إلى من يعمل في أي عمل. نعم. ليس يعني طالب عادي يعني. طيب رجب بيه، في مادة تجويد القرآن هل الأساتذة هم أتراك أم عرب؟ لا، كلهم أتراك. أنا قلت لكم يعني هذه المدرسة مدرسة تابعة للشؤون الدينية. نعم. يلزم عليهم كلهم يعني مدرسهم التركية. في نعم. مقولة بتقول إنه لكن يكتب على القرآن تحت في الوقت اسطنبول. يمكن هذا يعني. نعم. لكن في مقولة بتقول يكتب القرآن في اسطنبول ويقرأ ويجود يعني في مصر. نعم. ونزل في مكة وقرئ في اسطنبول. نعم. وكتب في اسطنبول وقرئ في مصر، يعني يقولون هكذا. من أجل ذلك أراد توني أن يسأل حضرتك هل يوجد لديكم معلمين من جنسية عربية؟ لا يوجد. كلهم تركية. نعم. تركيون يعني. نعم. طيب رجب بي، هل ممكن أن تعطينا فكرة عن حاجات هذه المؤسسة؟ هل يوجد لديكم حاجات أم هل تستطيعون أن تكتفوا بحاجاتكم من خلال الوقف الذي يدعمكم ماديا؟ ممكن أن نتعرف قليلا؟ نعم طبعا، يعني مدارسنا كلها قسم الداخلية، ويلزم عليهم الاحتياجات كثيرة. نعم. وتوفر هذه الاحتياجات وقفنا وقف الفاتح لخدمة العلم والفضيلة، والمسلمون المتبرعون المحسنون يشجعون هذا الوقف، خاصة في رمضان من زكاة من أي تبرعات، وفي أضحية وفي عيد الأضحية أيضا يشجعون من المتبرعين يعني من المتبرعين من جهة اللحم يعني. جيد. طيب. نعم. رجب بيه، ماذا تحتاج المدرسة؟ هل هناك حاجات؟ الآن أنا لا أريد أن أذكركم، لكن أحيانا في احتياجات كثيرة يعني احتياجات مادية أم احتياجات بشرية أم احتياجات يمكن بناء جديد؟ يعني هل تحتاج مش فقط ميل يعني هل تحتاج من الممكن أن تحتاج إلى كوادر من الأساتذة أو من بناء جديد؟ ماذا تحتاج المدرسة؟ والآن لا نحتاج بناء جديد، عشان مدرستنا الآن يعني ترمم نعم من قبل محافظة اسطنبول. جيد. إن شاء الله ستنتهي بعد سنتين إن شاء الله، وتصبح إن شاء الله جيدا. وأيضا من جهة المالية المحسنون المتبرعون أساتذة يشجعون يعني. جيد. والأساتذة كلهم يعني يأخذون رواتبهم من الحكومة. لا يعني هل تحتاجون إلى أساتذة جدد؟ كادر تدريس لا. جديد. إذا كان نحتاج إلى أساتذة جدد، نحن نراجع إلى شؤون الدينية وهم يرسلون نعم على الاحتياجات يعني. نعم. رجب بي، ممكن أن تحدثنا قليلا عن نشاطاتكم في المناسبات الدينية، مثال في رمضان أو في الأعياد الدينية أو في بعض الأيام الفضيلة؟ هل يوجد لديكم بعض النشاطات لنتعرف؟ نعم، خاصة يعني في رمضان لنا برامج خاصة. طبعا يأتي إلينا ضيوف من الخارج، ومع الطلاب نحن نقدم لهم طعام الإفطار. جيد. تقريبا 300 صائم من الضيوف ومن الطلاب ما شاء الله. من الإفطار هكذا. وأيضا الحفاظ المتخرجين منا يقرؤون القرآن الكريم قبل كل صلاة 5 صلوات في مساجد، خاصة في مسجد فاتح وفي مساجد أخرى، ونحن نسميه مقابلة، خاصة في رمضان. عظيم. مقابلة. وأيضا الناس مثلا يراجعوننا ويقولون نحن نريد أن نختم القرآن الكريم، ونحن نرسل طلاب 10 طلاب أو أكثر، هم يذهبون ويقرؤون القرآن الكريم ويختمون،
وهكذا يعني. طيب رجب بيه، يمكن هذا آخر سؤال. هل هناك تبادل طلاب بين مدرستكم وبين مدارس أخرى في تركيا أو خارج تركيا؟ طبعا في تبادل بين المدارس التركية، ليس في خارجها. الخارجية لها برنامج خاص يعني، لكن الطالب إذا